السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم مرة اخرى في قناتكم هلا افاده، قناة الافادة والاستفاده. المهم بعجاله غادي نقرا عليكم واحد l'article اللي كيهم يعني النساء المغرب اللي بغاو يمشيو يخدموا في الفراوله. المهم هذا الخبر هذا نشرته جريدة اللي معروفة هيسبريس، وقررت انني نشارك معكم هذا l'article اللي هو مهم، ويعني واحد الفقرة من l'article اللي دارته هيسبريس بخصوص النساء اللي باغيين يخدموا في الفراوله في العام الجاي ان شاء الله في شهر 1. اذا كيف ما شفتوا، هذا هو العنوان ديال ذاك المقال: اسبانيا تخطط لاستقبال 15,000 عامله زراعية مغربية خلال سنة 2023. قبل ما نبداو نقراو في المقال ديالنا، الا كنتي جديد في القناة كنطلب منك الاشتراك وتسجيل زر الاعجاب. ان شاء الله في حول الله الفيديو الجاي غادي نهضروا على كيفية الاستفادة من عقود العمل ديال البرتغال ان شاء الله بحول الله، كبديله لعقود العمل الفلاحية في اسبانيا. كيف ما شفتوا، هذه هي la partie اللي مهمة في ذاك المقال، غادي نقراو مجموعين. تتوقع الحكومة الاسبانية وصول حوالي 15,000 عامله موسميه، ضمنها مجموعة جديدة من 5000 امراة من المغرب، للعمل في حقول الفواكه الحمراء انطلاقا من يناير المقبل. اذا 15,000 عامله الموسمية اللي غادي تخدم في 2023 ابتداء من شهر 1، ومن بين هاد 15,000، 5000 امراة جديده، يعني 5000 contrat جديدة اللي غادي تخدم عاوتاني في 2023. من بين عاوتاني هاد 15,000 فيها 5000 جديدة و 10,000 اللي déjà خدمات، يعني الناس اللي خدموا اصلا العام الفايت والعام الفايت كيعاودوا يجددوا معاهم les contrats. ويحسب، نكملوا المقال، وبحسب تصريحات للوفد الفرعي الحكومي هويلبا نقلتها وكالة أوروبا بريس، ضمن المنتظر وصول هؤلاء العاملات على ثلاث مراحل، يعني هاد العاملات كاملين، يعني هاد 15,000 عاملة غادي يدخلوا عبر مراحل، ثلاثة ديال المراحل انطلاقا من شهر 1 اللي هو يناير. يعني هاد ثلاثة المراحل غيتقسموا. شهر 1 غادي يمشيو 10,000، في المرحلة الأولى ستصل 10,000 عاملة، وفي المرحلة الثانية خلال الأسبوع الثاني من شهر مارس، والمرحلة الثالثة خلال الأيام الأولى من أبريل ستصل 5000 عاملة من الوافدات الجديدات. إذا المرحلة الأولى غتمشي 10,000، والمرحلة الثانية والثالثة غادي تقسموا دوك 5000 الأخرين اللي غيمشيو. donc في شهر 1 وجوج وثلاثة غادي تمشي ديك 15,000. والناس اللي باقا ما تسجلاتش وبغات تعرف الحظوظ ديالها واش انهم يقدروا يقبلوهم ولا لا، كاين واحد la vidéo كنشرحوا فيه الناس وعطينا فيه احصائيات، الاحصائيات داروها الانابيك بشراكه مع واحد المؤسسه، داروا واحد الاحصائيات، وغادي من دوك الاحصائيات غادي تشوفوا الناس اللي كتقبل بزاف والعدد les contrats اللي داروا تقريبا هاد 10 سنين. المهم la vidéo غادي تشوفوه في القناة ديالنا. مرحبا.